السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مجددا إخواني أخواتي في قناتكم Je parle bien français. مازال مواصلين في السلسلة ديال الحلقات على لي سون. اليوم غادي نديرو واحد لو سون جديد وهو لو سون ز. شنو هما لي كومبينيزون ولا اجتماع الحروف اللي كيعطيونا لو سون ز؟ كاين جوج ديال لي كومبينيزون سهله مهله ياك. شنو هما هاد لي كومبينيزون؟ الاولى هي ز تو سامبلومون، فين ما كانت لا لتر ز زد راه كتقرا ز، كانت في الاول في الوسط في الاخر ça sera toujours z ما كتبدلش. la lettre z ne change jamais de prononciation, ça sera toujours le son z. Ou comme exemple vous avez le mot zèbre, un zèbre وهو الحمار الوحشي هو لو زèbre. لا كومبينيزون الثانيه هي لا لتر اس ولكن في واحد لا سيتوياسيون ماشي دائما. شفنا فوقاش لا لتر اس كتعطينا لو سون س اما بوحدها ولا مدوبله دوبل اس. دابا غنشوفوا فوقاش لا لتر اس كتحول كتعطينا لو سون ز. خاصكم تعرفوا ان اس ملي كتكون وحده وجايه بين جوج ديال لي فوايل. مثلا هنا vous avez le mot fraise, une fraise فراوله. لو مو فريز عندكم اس وجايه قبل منها اي كي اون فوايل وجايه من موراها او كي اون فوايل اوسي. ملي كتكون اس وجايه في وسط دو فوايل كتقرا ز، اون فريز. داكوغ. وكقصه كنعاودوها الاطفال في المدارس كنقولوا لهم اس مشات تسارى في واحد الغابه وهي بوحدها كتسارى فرحانه. واحد الوقيته كيجيو عندها جوج ديال لي فوايل محاميين عليها، كيجيها واحد على اليمين وكيجيها واحد على اليسار وهي كتخاف وكتخلع وكيبدا يجيها البرد وكتدير زز. وتماك فين كيجي واحد الاس واحد اخر خوها الكبير كيجي يعاونها وكيوليو جوج ديال لي اس. واخا كتكون هذيك لا فوايل على اليمين ولا فوايل على اليسار كتبقى اس لانها جات هي الحميه ديالها ولاو دو اس. كتولي كترجع للصفه ديالها والطبيعه ديالها وكتولي س. داكور. Voilà, c'était juste une petite anecdote pour vous aider à vous rappeler de cette histoire de S qui devient Z. Elle devient Z quand elle a peur, soi-disant. Voilà, donc c'est une petite histoire qu'on raconte aux petits-enfants pour qu'ils se rappellent de quand est-ce que le S devient Z, devient Z. Ça me fait plaisir à chaque fois de partager des petits trucs comme ça avec vous. Donc pour revenir à la séance du son Z, vous avez deux combinaisons, la lettre Z et S quand elle est entre deux voyelles. Et comme à chaque fois je vous pose trois questions depuis qu'on a commencé les sons, ce sont toujours les mêmes questions qui se répètent. La question 1, combien y a-t-il de combinaisons pour produire le son Z? شنو هما الطرق اللي كيجتمعوا فيهم الحروف اللي كيعطيونا هاد لو سون اللي درسنا اليوم هو لو سون Z. La question الثانية quelles sont ces combinaisons؟ شنو هما هاد الطرق هادو؟ ولا كيستيون الثالثه اللي كنشجعكم بها انكم تستعملوا الديكسيونير ويولي واحد الاداه مالوفه عندكم واللي كتعلموا عن طريقه واحد المجموعه ديال الكلمات جديده كتعلموا المعنى ديالها وسورتو كتعلموا كيفاش كتكتب بطريقه صحيحه، كتعرفوها واش فيمينا ولا ماسكولين. لان كما قلت لكم واحد المره مهم اننا نعرفوها شاك فوا لو مو واش فيمينا ولا ماسكولين ديجا، لاننا من كنغلطوا عليه كنعرفوا كتبان علينا تو سويت اننا ما كنعرفوش نهضروا فرنسيه مزيان ولا مازال ما متمكنينش منها. دونك لو فات اننا نعرفوا اشاك فوا واحد الكلمه واش فيمينا ولا ماسكولين كتثبت اننا متمكنين من اللغه الفرنسيه. ولكن اكثر من هذا اننا غتعاوننا هذه القضيه اننا نعرفوا شنو غنستعملوا معاها، واش لا ولا لو، واش ان ولا اون، واش ما ولا مون، واش تا ولا طون، واش سا ولا سون. ملي غادي يجي معاها واحد لادجيكتيف واش غادي نديروه او فيمينا ولا او ماسكولين. دونك هاد القضيه ديال الكلمات فيمينا ولا ماسكولين ديكسيونير حتى هو غيعاوننا عليها بزاف. فوالا دونك كنشجعكم دائما وابدا استعملوا الديكسيونير، غيعلمكم بزاف الحوايج، كلمات جديده، طريقه سليمه لفهم الكلمات وطريقه سليمه لكتابه الكلمات وتوظيف الكلمات. هذيك من بعد غتولي بديهيه.
دونك فوالا اشرفنا على نهايه هذه الحصه. نتمنى انها تعاونكم انكم تزيدوا تقراوا اكثر بطريقه سليمه، ونطلب منكم كذلك انكم تبارطاجيو هاد لاشين هادي مع ناس اخرين اللي كيقلبوا على بحال هاد المحتويات. تابوناو اللي مازال ما تابوناش باش يوصلكم كل جديد. لي كومونتير جاوبوا لي على هاد الاسئله. الا عندكم اسئله اخرى طرحوها لي في لي كومونتير نجاوب عليها بكل فرح. الا عندكم مواضيع بغيتوني نطرق لها في لي فيديو المقبلين كذلك faites-le moi savoir. Je ne peux pas deviner ce qui se passe dans vos têtes. J'ai besoin de savoir ce que vous avez besoin, ce dont vous avez besoin exactement, que je puisse y répondre. D'accord. Donc الا عندكم مواضيع بغيتوني نطرق لها، لان انا ما كنقدرش نعرف شنو كل واحد باغي الموضوع اللي بغاني نطرق له، قولوا لي، كل واحد يقول لي انا بغيت هذا الموضوع هذا، انا بغيت هذا الموضوع هذا. نعاون كل واحد، كنسيبليو لي بوزوان ديال كل واحد باش نساعدكم بطريقه اكبر وبفعاليه اكبر، وان شاء الله توصلوا للهدف ديالكم. هذا هو الهدف ديالي انا، انكم نتوما توصلوا للهدف ديالكم. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والى لقاء قريب ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله.